منتصرين باذن الله. لا حول ولا قوة الا بالله. الشجر ذنبها شنو يا حبيبتي؟ الشجر ده ذنبه شنو؟ انا لو سامحتك الشجر بيسامحك؟ ولا الحشرات اللي كان باكلوا هنا باكلوا ويسترزقوا من الحق هنا بيسامحوك؟ حسبنا الله ونعم الوكيل منكم يا سياسيين. حسبنا الله ونعم الوكيل منك يا حميدتي وبرهان. الله لا كسبكم، ولسه انتم بتتحاربوا، لسه انتم بتتحاربوا. الله لا كسبكم لا في الدنيا ولا في الاخرى. نتلاقى ان شاء الله يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. وين القلب السليم اللي عندكم انتم؟ انتم ما عندكم قلب سليم. انتوا لو عندكم قلب سليم كان اتحاننتوا بينكم انتم كسودانيين، ما حرقتونا نحن كشعب. نحن كشعب كان ما حرقتونا. حسبي الله نعم الوكيل منكم جميعا. عايزين نعمل لكم شنو؟ نقول لهم بارك الله فيكم؟ نقول لكم بارك الله فيكم في اللي عملتوه فينا هنا؟ جوع، عطش اكثر من 3 سنوات وانتم بتتفاوضوا. بتتفاوضوا في شنو؟ انتم سودانيين؟ انتوا ما سودانيين ولا بتشبهوا السودانيين ولا عمركم تعرفوا السودانيين. لا سياسيين نافعين، لا برهان، لا حميدتي، لا كل فيكم خير. الله يرحم السودان ويغفر له. اللهم امين. مات السودان وانتهى السودان، لكن باذن الله تعالى لنا يوم معكم، يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. سنلتقي هناك يا برهان، سنلتقي هناك يا حميدتي، سنلتقي. ذاك يوم القصاص، ذاك يوم القصاص، سنلتقي ان شاء الله. ولسه انت بتحارب. اوقف الدماء يا اوقفوها، الدماء هذه اوقفوها. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ذنبنا شنو نحن؟ تحرقونا، جوعتونا، عطشتونا، مرضتونا، ولسه انتم بتتحاربوا. وهذا هو بقايا الحرب، موت ودمار وحريق. هذا السوق مليارات مليارات، تريليونات المبالغ، قروشا ما تتعدى. حسبي اكلت كلها بقت.